السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية. موعدنا اليوم مع آخر درس في مقدمة إلى فيزياء الكم، وهو بالنسبة لكم آخر درس في مادة الفيزياء. بحكي مع الشباب اللي هم بدهم يقدموا توجيهي 2020. هاي سنة بتعرفوا انتم صار عندنا مشكلة كورونا، وتم إلغاء الفصل الأخير اللي هو فيزياء النواة، وبالتالي فيزياء الكم، مقدمة فيزياء الكم، هي آخر فصل مطلوب منكم، واليوم إن شاء الله بننهيه. إذا أي حدا عنده سؤال يبعث لي إياه، بشوف أنا إذا كانت الأسئلة فعلا بتستحق إنه أشرحها يعني أوضحها، بعمل مقطع لمناقشة الأسئلة. وإذا شفت إنه الأسئلة ممكن يجاب عنها بشكل شخصي، يعني أجاوب عليها وأبعثها للطالب بشكل مباشر، يكون هذا آخر مقطع لنا. طيب، درسنا اليوم هو الطبيعة المزدوجة للإشعاع والمادة. طيب، احنا بنعرف إنه الضوء اختلف العلماء فيه، هل الضوء موجة زي ما تنظر له الكلاسيكية، ولا هو عبارة عن جسيمات زي ما بتنظر له الكم؟ والحقيقة إنه إطلاق القول إنه نحكي هو موجة أو هو جسيم هيك حقيقة مشكلة كبيرة. ليش؟ إحنا بنعرف في الفيزياء دائما العمدة والأساس، يعني العمدة يعني الشيء اللي بنعتمد عليه هو التجربة، صحيح؟ فلما يكون في عندي تجارب علمية صحيحة تثبت أنه موجة، إذا ما بقدر أنكر إنه موجة، في تجربة بتثبت هذا. ولما يكون عندي تجارب علمية صحيحة تثبت أنه جسيم، إذا لن أستطيع نفي كونه جسيما، صحيح؟ طيب، والعمل؟ العمل إنك تستسلم للتجربة. إيش بتفرض عليك التجربة؟ بدك تحكي. فالنتائج التجريبية فرضت على العلماء أن يقولوا الضوء ذو طبيعة مزدوجة، جسيمية موجية، بمعنى أن الضوء ليس جسيما فقط، ليس موجة فقط، بل هو ذو طبيعة مزدوجة، يسلك أحيانا سلوك الموجات في بعض التجارب، وأحيانا يسلك سلوك الجسيمات في بعض التجارب. إذن هو ذو طبيعة مزدوجة، ليس موجة تماما، ليس جسيما تماما، ذو طبيعة مزدوجة. واللي بيكملوا إن شاء الله في الجامعة بأخذوا شيء اسمه الويت باكيت اللي هو بيعالج هذه القضية. أما إحنا مقدمة إلى فيزياء الكم بكفي نفهم هذا الكلام. إذن الضوء ذو طبيعة مزدوجة جسيمية موجية، أي أن الضوء يسلك أحيانا سلوك الجسيمات وأحيانا يسلك سلوك الموجات، فهو ذو طبيعة مزدوجة. شو اللي خلنا نحكي بهذا الكلام؟ النتائج التجريبية. فهنالك تجارب أثبتت أن الضوء يسلك سلوك الجسيمات، وهذه التجارب الظاهرة الكهروضوئية، ظاهرة الأطياف الذرية، هذول شرحناهم. ثالثة هي ظاهرة كومبتون، وهي محذوفة بس يعني اسمها بدك تكون عارف اسمها، ظاهرة كومبتون. إيش هي مش مهم، المهم تعرف اسمها ظاهرة كومبتون. وباختصار، أي تجربة تثبت أن الضوء فوتونات. شو يعني فوتونات؟ جسيمات طاقة، معناته هي تقول بجسيمية الضوء. تمام؟ لاحظوا في هذه التجارب كلها تعتمد على تفسيرها، يعتمد على كون الضوء فوتونا، صحيح؟ إذن هي تثبت جسيمية الضوء. لكن في المقابل في تجارب من أيام الكلاسيكية، تجارب علمية صحيحة كانت تثبت أن الضوء موجات. ليش أنتم تفكروا الكلاسيكية لما كانت تقول إنه الضوء موجات جابتها من راسها؟ لا، الكلاسيكية بناء على تجارب. من أشهر هاي التجارب أو الظواهر ظاهرة حيود الضوء، 2 تداخل الضوء، 3 الخواص الموجية للفوتون، التردد والطول الموجي. أنتم مطلوب منكم تحفظوهم بس، لكن عشان أسهل عليك الحفظ بفهمك إياهم على السريع. أبدأ من الأخيرة، الخواص الموجية للفوتون، التردد والطول الموجي. مش إحنا أخذنا
إنه طاقة الفوتون تساوي ها تدال، وتساوي ها ومحل تدال شو بنحط؟ س على لمدة. إذا ما بتلاحظوا إنه طاقة الفوتون اللي هو عند تبعون الكم شو ماله؟ جسيم. الفوتون جسيم. ما بتلاحظوا إنه طاقته تعتمد على تردد وطول موجي، والتردد والطول الموجي هذه خصائص موجية. أول ما نسمع كلمة تردد طول موجي هذه موجات. واضح؟ إذا حتى اللي بيحكوا إنه الضوء فوتونات لما بيجوا يحسبوا طاقته بيعتمدوا على تردد الضوء وطول الموجي، يعني على خصائص الضوء الموجية. هذا يعني أن الضوء يسلك سلوك موجات. 2. تداخل الضوء. التداخل الضوء باختصار، لو بدي أخذ هون هيك تداخل الضوء، لو كان عندي مثلا موجة بهذا الشكل تتحرك هذا الاتجاه، وعندي موجة أخرى تتحرك بهذا الاتجاه. هسه بعد شوي شو راح يصير فيهم؟ راح يلتقوا في النص. لما بيلتقوا طبعا شو بيصير؟ بندمجوا وبيشكلوا لي موجة كبيرة. هذا شو بنسميه؟ تداخل. تتداخل الموجتين مع بعض وبشكلوا موجة كبيرة. لكن هون نقطة الالتقاء، لما بيلتقوا بكونوها، بعدين كل واحدة بتكمل طريقها. يعني هاي هون اندمجت بعدين فكت وكملت، وهاي اللي كانت جاية بهذا الاتجاه نحو اليمين بتكمل. تمام؟ يعني فقط هون بصير التداخل لحظة في لحظة معينة، بعدين كل واحدة بتكمل طريقها ولا كأنه صار إشي، بنفكوا عن بعض. تمام؟ طيب الحيود باختصار بيكون في عندي حاجز في شق، يعني ثقب ضيق، ونسقط عليه موجات بهذا الشكل. هسه هاي الموجة لما بتوصل عند الثقب كيف بتطلع؟ بتنحني. طلعوا بعد ما كانت خط مستقيم صارت خطوط منحنية. هذه التفاصيل هاي يعني اعتقد في الاول ثانوي موجودة، بس انا هذا بهمني تفهم شو يعني حيود الضوء، انه انحناء مقدمة الموجات عند مرورها من شق ضيق، وهذه صفة موجية. يعني هذا الشيء لا يوجد الا في الموجات. واضح؟ والضوء يحيد، يعني الضوء لما بمر من شق ضيق بيصير له ايش؟ حيود. ما دام الضوء يحيد يعني بيصير بعملية الانحناء هاي، إذن له خواص موجية. إذن أنا عندي ظواهر علمية أثبتت أن الضوء جسيمات، وظواهر علمية أثبتت أن الضوء موجات. هذه النتائج العلمية فرضت علي القول بالطبيعة المزدوجة للضوء، فهو جسيم، له طبيعة جسيمية وموجية. تمام؟ طيب إذن الضوء اللي هو الأصل فيه إنه موجة، يعني طول عمر الناس تعرف إنه الضوء موجة. أجينا الآن اكتشفنا أن له خصائص جسيمية. طب يا ترى هل العكس صحيح؟ كيف يعني أستاذ العكس صحيح؟ بس إحنا هون حكينا أن الموجة اللي هو الضوء له خصائص جسيمية. طيب يا ترى هل الجسيمات لها خصائص موجية؟ يعني مثلا أنا جسيم، لما بكون أمشي هل حركتي، أنا جسيم لما بتحرك يصدر عني موجات؟ تمام؟ هل يكون لي خصائص موجية؟ أجا عالم اسمه دي بروي. شو اسمه؟ دي بروي. وحكى يفترض، يعني بتوقع، هو هيك بيحكي، أتوقع أنه كما كان للموجات خصائص جسيمية، فما المانع أن يكون للجسيمات خصائص موجية، يعني أنا يكون لي تردد طول موجي. تمام؟ هذه هي فرضية دي بروي الموجودة عندنا في صفحة 33. بدنا نحفظ نص الفرضية.
فرضية دي بروي بما أن الفوتونات خواص موجية وجسيمية، فمن المحتمل أن يكون لأشكال المادة جميعها خواص موجية كما لها خواص جسيمية. يعني دي بروي بده يعمم، يعني مش بس الضوء ذو طبيعة مزدوجة، كل إشي ذو طبيعة مزدوجة. يعني الإنسان، الإلكترون، أي شيء له طبيعة مزدوجة جسيمية وموجية. وبناء على الكلام اقترح دي بروي إنه أي جسيم مادي، يعني أنا، كرة، حجر، رصاصة، كوكب، أي شيء، أثناء حركته تصاحبه موجة، وهذه الموجة نوع جديد من الموجات. نحن نعرف أن الموجات نوعين، موجات ميكانيكية وموجات كهرومغناطيسية. دي بروي افترض وجود نوع جديد من الموجات تصاحب الجسيمات المادية أثناء حركتها، وهذه سموها موجة دي بروي. موجة دي بروي، وهي الموجة المصاحبة للجسيمات المادية أثناء حركتها، ولها اسم ثاني بسموها موجة المادة. بدنا نحفظ الاسمين، موجة دي بروي أو موجة المادة. طيب هذه الموجة اللي بتصاحب الجسيمات كيف نحسبها؟ نحسب طولها الموجي. احكي لي دي بروي الطول الموجي للموجة المصاحبة للجسيم هي ها، اللي هو ثابت بلانك، على كاف كتلة الجسيم في سرعة الجسيم. هذا طول موجة دي بروي. دي بروي، تمام، سهل الكلام. إذا دي بروي حكى يا عمي زي ما الموجات لها خصائص جسيمية، فالجسيمات لها خصائص موجية، ما حدا أحسن من حدا. فأي جسيم مادي بيتحرك تصاحبه موجة، سميت هذه الموجة بموجة دي بروي أو موجة المادة. طب بينها موجة إلها طول موجي، كيف أحسبه؟ من خلال علاقة ها على كاف عين. اللي بنلاحظ منها أن العلاقة بين الطول الموجي لموجة دي بروي وبين كتلة الجسيم شمالها علاقة عكسية. هذه علاقة عكسية. إذن العلاقة بين الطول الموجي لموجة دي بروي وكتلة الجسيم المتحرك علاقة عكسية. وهذا يعني إنه كل ما كانت كتلة الجسيم كبيرة فشو بيكون الطول الموجي؟ لمدة بيكون صغير. وكل ما كانت الكتلة صغيرة فالطول الموجي بيكون كبير. طيب هلا الطول الموجي لما بيكون كبير، الطول الموجي بيكون كبير، يمكن الموجة اللي بيكون طولها الموجي كبير يمكن ملاحظتها، يعني ملاحظة الموجة وقياسها. كل ما كان الطول الموجي كبير بقدر أتعامل مع الموجة، يمكن ملاحظتها، رصدها بالأجهزة. لكن لما بيكون الطول الموجي قصير حينئذ لا يمكن ملاحظتها وقياسها. تمام؟ فمثلا لو أجينا على جسم الإنسان، مثلا أنا قديش كتلتي؟ كتلتي مثلا حوالي 90 كيلو، تمام؟ 90 كيلو جرام. هسا 90 كيلو تعتبر كتلة كبيرة ولا صغيرة؟ بالمناسبة تعتبر كتلة كبيرة. ليش؟ لأنه بنحكي عن كتلة صغيرة، بنحكي عن كتلة زي كتلة الإلكترون، زي كتلة البروتون. لما تحكي عن كتلة البروتون 1.67 تقريبا في 10 قوة ناقص 27 كيلو جرام. لما تحكي عن كتلة الإلكترون تحكي عن 9.11 في 10 قوة ناقص 31 كيلو جرام. يعني في فرق كبير. لما تكون كتلة قوة سالب 27 سالب 31 دي كتلة صغيرة جدا. لما أحكي عن 90 كيلو جرام، إذا 90 كيلو جرام بالنسبة لكتلة البروتون والإلكترون كتلة كبيرة جدا، صحيح؟ طيب فبما إنه أنا كتلتي 90 يعني كتلة كبيرة، هيها
كتلة كبيرة، شو راح يكون طول الموجة المصاحبة إلي أثناء الحركة؟ قصير، لا يمكن ملاحظتها وقياسها. عشان هيك أنا بتحرك ما بلاحظ وجود حيود إلي، ما بلاحظ وجود تداخل إلى آخره. تمام؟ أما لما بتكون الكتلة صغيرة زي كتلة الإلكترون، البروتون، الجسيمات الذرية ودون الذرية، يعني على مستوى الذرة أو مكوناتها، راح تكون كتل صغيرة جدا. طب الطول الموجي راح يكون كبير نوعا ما، إذا يمكن رصده وملاحظته وقياسه. فعلا أجروا تجارب العلماء على الإلكترونات وغيرها باستخدام أجهزة دقيقة، ووجدوا أن الإلكترون مثلا إذا مر من شق ضيق بيلاحظوا أنه في حواليه زي دوائر. إيش يعني؟ أنه صار في حيود. وهذا المبدأ هو طبعا اللي بنوا عليه فكرة المجهر الإلكتروني. تمام؟ احنا على كل حال المادة نحذف منها، يعني هذه الخلاصة، هذا اللي بدنا إياه بس. نروح صفحة 33. عند كلام فرضية دي بروي حكينا: فالجسم المادي تصاحب أثناء حركته موجة ذات خواص ترتبط بخواص الجسيم إلى آخره، ويمكن حسابها حساب طول الموجي ها على كاف عين. طبعا حيث ها اللي هو ثابت بلانك، كاف كتلة الجسيم، وعين سرعة الجسيم. صفحة 34 عندنا سؤال علل. سؤال علل: يمكن ملاحظة الطبيعة الموجية للجسيمات الذرية، يعني على مستوى الذرة نفسها، ودون الذرية، يعني على مستوى مكوناتها زي البروتونات والإلكترونات اللي هي الدقائق الصغيرة بشكل عام، بينما لا يمكن ملاحظتها للأجسام الجاهرية. الجاهرية يعني الكبيرة. ليش؟ لأنه الأجسام الجاهرية كتلتها كبيرة وطولها الموجي قصير، لا يمكن ملاحظته وقياسه. أما بالنسبة للأجسام الكبيرة، الأجسام الصغيرة اللي هي الذرية ودون الذرية اللي كتلتها صغيرة راح يكون طولها الموجي كبير، يمكن ملاحظتها وقياسها. طيب، نيجي على آخر سؤال عندنا. السؤال بيحكي لي: احسب طول موجة دي بروي المصاحبة لكل مما يأتي. طبعا أنا ما بتوقع أبدا يجيبوا أسئلة حل عليه، لكن حطيته من باب الاحتياط، وأيضا عشان بس أعلق على النتيجة النهائية. السؤال بيحكي: احسب طول موجة دي بروي المصاحبة لكل مما يأتي. بما إنه بده طول موجة دي بروي، ألف، معناته راح أستخدم العلاقة لامدا تساوي ها على كاف عين، ويساوي 6.6 في 10 ناقص 34 على. بحكي لي لكل مما يأتي. ألف رصاصة كتلتها 10 جرام، محل كاف شو بدي أعوض؟ 10 جرام، بس الجرام بدي أحولها لكيلو. كيف؟ بضرب في 10 قوة ناقص 3. تتحرك بسرعة 400 متر بكل ثانية. طب بالمناسبة، هاي 10 جرام تعتبر كبيرة ولا صغيرة؟ والله 10 جرام اللي هي 10 في 10 قوة سالب 3، لما أقارنها بكتلة الإلكترون مثلا 9.11 في 10 قوة ناقص 31، شوفوا الفرق؟ شوفوا هاي. إذا كتلة الرصاصة نوعا ما تعتبر كتلة كبيرة، تعتبر كتلة كبيرة. طيب هان بيطلع الجواب 1.65 في 10 قوة سالب 34. شو بتلاحظوا على الطول الموجي؟ متر. لاحظ الطول الموجي سالب 34، قصير جدا جدا جدا. كيف بدك تلاحظ هذا خصائصه؟ تمام؟ لذلك لا يمكن ملاحظتها. طيب هذا بالنسبة للرصاصة اللي هي نوعا ما شو حكينا؟ كتلتها كبيرة بالنسبة للجسيمات الذرية ودون الذرية. طيب نيجي بقى إلكترون طاقته الحركية 2 إلكترون فولت، علما بأن كتلته كذا. طيب لامدا تساوي ها على كاف عين، ويساوي 6
فاصلة 6 في 10 قوة ناقص 34 على كتلته اللي هي 9.11 في 10 ناقص 31 ضرب. شو ضل علينا؟ السرعة. طب ما أعطاني السرعة، ماشي، جبت لك إياه هيك عشان نرجع ندربك مرة ثانية على تحويل الإلكترون فولت لجول. لاحظوا شو معطيني؟ إلكترون طاقته الحركية، يعني الطاقة الحركية لهذا الإلكترون 2 إلكترون فولت. حكينا متى ما كنت بدي تردد طول موجي سرعة لازم الطاقة تكون بالجول. طب كيف أحوله لجول؟ ذاكرين؟ بس بضربه في شحنة، من إلكترون فولت لجول بضرب في شحنة الإلكترون، ومن جول لإلكترون فولت بقسم على شحنة الإلكترون. 3.2 في 10 قوة سالب 19 جول. تمام؟ إذن هو معطيني الطاقة الحركية. من الطاقة الحركية شو بدي أطلع؟ السرعة. نحن بنعرف إنه الطاقة الحركية تساوي نص كاف عين تربيع. الطاقة الحركية الآن هي 3.2 في 10 قوة سالب 19 تساوي نص ضرب. طبعا أنا بحكي الآن عن إلكترون كتلته اللي هي 9.11 في 10 قوة ناقص 31 ضرب عين تربيع. بنلاحظ المعادلة كم مجهول فيها؟ فيش فيها إلا عين تطلع معنا بالأخير 84% في 10 قوة 6 متر لكل ثانية. هاي السرعة وين بنيجي بنعوضها هون؟ 84% في 10 قوة 6. نعمل العمليات الحسابية اللازمة. بيطلع معي الطول الموجي للمصاحب للإلكترون بيطلع 86% نانومتر، يعني في 10 قوة سالب 9. شو بتلاحظوا؟ اللي هذا 86% يعني في 10 قوة سالب 9 متر. شو بتلاحظوا هذا الطول الموجي بالنسبة لهذا؟ لاحظ الطول الموجي للإلكترون بالنسبة للطول الموجي للرصاصة كبير جدا. طبعا هذا سالب 9، هذا سالب 34، يعني هذا صغير جدا جدا جدا، هذا بالنسبة له كبير. فبما أنه هذا الطول الموجي نوعا ما كبير فإنه يمكن رصده وملاحظته وقياسه. وفعلا الطول الموجي أو الموجة المصاحبة للإلكترون تم رصدها وملاحظتها وقياسها. تمام؟ الصفحة الأخيرة انتهى بحمد الله الفصل السابع، مقدمة إلى فيزياء الكم. أسأل الله لكم النجاح والتوفيق. احنا تعودنا دائما هذه لازم أقرأ لكم إياها عشان أدعي لكم. تمام؟ هيك بنكون خلصنا مادتنا، وأسأل الله عز وجل لكم التوفيق. لا تخافوا، شدوا حالكم. وبنبه إنه بعض الطلاب أرسل لي بيحكي لي أستاذ حكوا إنه يا طلاب لا تتعمقوا في المادة والأسئلة راح تيجي سهلة ومباشرة. أنا عندي قاعدة، إحنا ما بنتعلم بس عشان نجيب علامة في امتحان التوجيهي. الطالب بدرس كويس، الطالب اللي بدرس منيح، دراسته القوية الآن في التوجيهي راح يضل معاه ويستفيد منها ما دام بدرس. طول عمرك راح تستفيد منها، يعني بتدخل على الجامعة بتفوت طالب قوي. تمام؟ فما بدنا يكون إحنا فقط الهدف من المادة اللي بناخدها إني بس بدي أجيب علامة. لا، إحنا بنتعلم، ولما نتعلم العلامة بتيجي تلقائيا. نصيحتي إلكم انسوا كل هالحكي إنه امتحان سهل، امتحان أبصر شو، تعمقوش، وادرس المادة اللي أعطتك إياها، افهمها، اشتغل، اتعب، بتجيب علامة عالية بإذن الله. لأنه الطالب اللي بدرس على القد، كيف يعني على القد؟ يعني مثلا امتحان سهل أدرس لامتحان سهل ممكن ينضرب، ما تمشي مع الأمور. أما الطالب يكون دارس دراسة تمام 100%، دراسة يعني قوية، لما يجي امتحان سهل بالنسبة له راح يكون يعني رحلة فقط بستمتع فيه، يجي فيه علامة عالية جدا. فديروا بالكم، ادرسوا منيح، لا تتهاونوا،
فرصة لكم، يعني إذا فعلا الامتحان راح يجي سهل، هذه فرصة لكم إنكم تجيبوا علامات عالية بإذن الله. ديروا بالكم، في طلاب كثير شدوا حالهم وبذلوا جهد كبير وراح يجيبوا علامات عالية إن شاء الله. فلا يكون هدف الطالب إنه فقط بدي أنجح، لا، أو إنه مثلا بدي أجيب أي علامة. راح تتفاجئوا بعلامات مرعبة. الطلاب راح يجيبوا السنة هذه مثل السنة الماضية علامات عالية جدا. فممكن إذا أنت جبت 90 91 بالنسبة لعلامات المملكة على مستوى المملكة تكون علامتك هذه ولا إشي. فأنت ابذل جهدك وشد حالك وجيب أعلى علامة ممكن تقدر عليها، بحيث بعد ما تطلع العلامات ما تحكي لحالك أخ لو إني شديت حالي شوي. أهم شيء إنك ما تندم. ابذل جهدك الآن عشان ما تندم بعدين. كل ما تعبت أكثر ودرست أكثر، هاي دراسة مش راح تروح على الفاضي. حتى لو المادة اللي درستها ما سألتش عنها في الامتحان، هذه مادة راح تضلها معك، أنت تعلمتها واستفدتها. واسألوا الطلاب اللي قبلكم، اللي طبعا اسألوا الطلاب اللي بيفهموا المناح، مش الطلاب التعبانين. الدراسة اللي درسها في التوجيهي، المادة اللي أخذها في التوجيهي هي المادة تقريبا اللي بتظلها معاه حتى لما بدخل سوق العمل. مادة التوجيهي مادة مهمة جدا، مش بس عشان شهادة التوجيهي، لا، كبناء علمي للطالب هي مادة قوية ومهمة جدا. ديروا بالكم عليها. طولت عليكم في الحكي، يعطيكم ألف عافية. اللي عنده أي سؤال بيبعت لي إياه، وزي ما حكيت لكم بشوف إذا السؤال بيستاهل إني أعمل له فيديو وأنزله بنزله. أما إذا السؤال يعني ما بيستاهل بجاوب بشكل شخصي للطلاب. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.